صاحبي عايش وسطهم، كتاكل معاهم، بوه معاه في العرس. اللي كيقول على ان العائلة ما كايناش، بوه كان ومو مريضه تعثر على انها دير العرس، بوه كان، بوه ناقش معاهم الهضره، بوه كان كيقول نجاة انا غنموت مرتاح ملي ولدي غيتزوج ببنتك. كاين شي امر اكثر من هذا الشيء؟ بوك معاك. واش كاين شي، واش كتقول لك 24 ساعة 24 ساعة حنا على اتصال، وفي خدمته مدوز l'appel، وانت راه 11 ساعة، 6 السوايع، 8 السوايع، 3 السوايع ديال الهضرة كتشتغلوا مع الطواليط والنعاس. وهذا راه stage الحد هنا باش توصل تدخل عند ناس ويكبروا بك اصاحبي، يكبروا بك اصاحبي. شو بنادم ما كيحشمش على عراضه، ما بربيش بنادم كابر وسط الخنز باش تدخل وتشارك معاهم وكبروا بيه وداروا اللي ما يدارش وماشي من المستوى ديالهم. ومرحبا بنتك، بنتنا بغاتك وما كاين حتى شي مشكل، وحنا شارين راجل ما شارين حتى شي حاجة اخرى.